الوقت كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. الوقت عم بيمشي بسرعة، قربنا على السنة الجديدة وأكيد في عندكم مشاكل مش عارفين تحلوها. ما في عذر إنه تشيل همك لحالك. كل شهر رح يكون في مسابقة بال story، راقبوها، والسؤال رح يكون What are you unboxing؟ شو اللي عم تحاولوا تحلوه لحالكم؟ تبعتوا لي direct message شو المشكلة وكيف عم تحلوها، وكل شهر رح يكون في سحبة على فائزين. كل شهر راقبوا ال post واشتركوا حتى تربحوا جلسة استشارية مجانية. الجلسة الاستشارية مجانية للجميع، بس كمان زيادة رح يكون في جلسة معي لمدة ساعة Unbox Mentoring. الجلستين قيمتهم $650، يعني رح تستفيدوا كتير بوعدكم، وما في عذر انكم تضلكم بالعلبة. صار الوقت انه نحل مشاكلنا. حظ سعيد.